حصن المسلم دعاء الركوع. يقول: سبحان ربي العظيم 3 مرات، ويقول: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، ويقول: سبوح قدوس رب الملائكة والروح، ويقول: اللهم لك ركعت، وبك آمنت، ولك أسلمت، خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي، وما استقل به قدمي، ويقول: سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعظمة.